لا لا ماني متضايقة، أكيد راح وداها بيت أبوه، أحسن لهم. خلي ولهم دفعة مردي، ايش تبين فيهم؟ صح، إيه شبي فيهم، صح. يا عمري إذا تبينهم يردون ترى أنا ما عندي مشكلة، أنا أطلع. لا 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 تطلع، بس أبو سليمان واللي عافيك لا تهدني بروحي وتخليني بروحي، واللي يسلمك. يا سباكة يا عمري، أنا زوجتك عشان أريحك، أبي تكوني مستانسة بحياتك، مو ضايق خلقك، وبعدين خلينا نعيش بروحنا بالبيت، إيش نبي بالصيحة؟ صح كلامك، إيش نبي بالصيحة؟ يلا عاد بتسمعي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.